نهار حرقت ولا عندي مشكل في النعاس والماكله، يا نص مليون سوفريت فيها، اش ما كان عندي حتى واحد من العائلة في اسبانيا. تخيلوا اخوتي، الواحد كيجي هنايا هذه 25 سنه، ما كانش لاقي حتى فين يبات، ما لاقي لا خدمه، ما لاقي لا فين ينعس، ما عنده لا اوراق، حارق. وهذا الاخ هو الاخ طارق، عارف باللي ما كيبغيش، مسكين كيتواضع، ما يبغيش يقول هادشي كامل. خويا طارق، واخا هذه القناة ديالك، غادي نحاول باش تفتح لنا قلبك وتشارك شوية حوايج شخصيين ديالك مع المتابعين ديالك. وياه، انا نهار جيت لوركا دابا، فاش جيت رجعت بالزربه، رجعت ليا السينتا السيناريو. كنت نعس هنايا في الزنقة هنا في لوركا، تنعس في واحد ال campo، وخليت نعس في الزرده نعس. ودابا ملي جات الفرصة جيت لمورسيا، قلت ضروري نجي. كنتي جينا من مورسيا هنا. من وجيت مورسيا راه وتلاقيت ضربي مع 70 الدراري. كيلومتر، oui. تيخدموهم بلا اوراق، اوراق اخرين كيدوزوا الفلوس ديال مول الاوراق وما تيعطيوش فلوسهم. كاين اللي مادي ليه 1700، كاين اللي مادي ليه 1000، كاين اللي مادي ليه 600، كاين كل واحد وشحال الدولي ديال الفلوس. هضر انا على التجربة ديالي. طارق، رجعوا اللور هذه 25 سنه، وقول لي النهار اللي كنت انت هنايا واش وقفوا معك ما الناس وقف هنا؟ معايا حتى واحد الا واحد السيد، الله يذكره بالخير، من النواحي ديال بني ملال، هو اللي سكنت معاه. دائما كانت عندي فكرة باش نمشي لطاليان، هو كان عارفني انا يعني ما سوق. الا راه غير passati غادي نمشي. إيه. وهي جلست معاه شوية ومشيت لاليكانتي، من اليكانتي يعني بنادم ما عقلش عليك بخلاصه. لا، ما كاينش. طارق، يعني هذه 25 عام، باش نوضح لك انني عايش في اسبانيا، راه باقي الوضع هو الوضع اخويا طارق، قلال الناس اللي كيتعاونوا مع عباد الله. ثلاث الوضعيه، ولا دابا بنادم يصاوب وراقو بهاد l'information، بهاد بزاف د الحوايج. يعني ديك الوقت كانت الامكانية ضعيفة ان الواحد يجي كيما دروك يستنى عامين ويدير arraigo para formación، يصاوب الورق ديالو. يعني ديك الساعة كانت نيت اصلا ال contrat كانت تتباع، وباش يديك بنادم تخدم خاصك تكون ضرب تماره وخاصك يكون عارفاك profité. دابا شي دري اش قال لنا؟ قال لك خدم، تخدم 5 اورو الساعه. بحال قلتي تخدم 5 9 السوايع. ويسوفري. 45، وتيحيد ليه 2 اورو 50 ديال ال transport. الولد الاخر قال لك 5 اورو. 5 اورو الساعه. 5 اورو اللي يحيد له في النهار ديال ديال ال transport. ال transport. واحد قال تيحيد ليه 2 اورو 50 وواحد تيحيد ليه 5 اورو، يعني الساعة ديال الخدمة ولا نص ساعة ديال الخدمة تيديها ليه هذاك. لا بغيتي تخدم، حقاش هو قال قول لهم نوع الخدمه، قول لهم نوع الخدمه. فلاحه. قول لهم نوع ديال الفلاحه، حيت الفلاحة بلا مناطق اخرى ماشي كيما الدراري اللي عاودوا لنا. تماره راه الغريس ومتي. تمارك حلال الخوت. الله يدير الشتاوي خير. رانا على آمين. ال expérience ديالي من بعد 25 عام رجعت هنايا ولقيت لوركا باقا هي هي، والبلايص زادوا عا واحد الجريدة لعيبة فين يلعبوا الدراري الصغار. نفس وكاينين الاستغلال. المغاربة. كاين مغاربة بزاف هنا، وتحية للمغاربه. تحية. هنا لوركا حاكمين المغاربه. يلا. تحية للناس، تحية للمغاربه، وهنا متعايشين مغاربة وصبليون على ما بان ليا. وما عرفت، مشيت لواحد ال campo كنت نلعب فيه الكره مع الدراري، الله جيت حارق. بعد ما دارت مشيت نلبس ال short وال tricot وندير الحوايج تنا في sac à dos، تنخزن ال sac à dos. حارق ويدبر فين يلعب تنمشي الكره. باش نضيع الوقت. حيت بنادم الله يحسن العون، كتكون تالفه. ما لقيت لا الربعه. ماكله لا والو، كنت نديباني تنافيكي باش ناكل ونشرب. ومن بعد خويا اي بلاصة مشيت لها، مشيت للطوريبيخا فين نعس في الزنقه، انا جيت لوركا، لمورسيا، نص مليون سوفريت فيها، حقاش ما كان عندي حتى واحد من العائلة في اسبانيا. اما اللي عنده العائلة تيكوفري عليه شويه، انا ما كان عندي حتى واحد الا الله سبحانه وتعالى. خويا طارق، انت سوفريت هذه 25 عام، رانا في 2025 باقي الدراري كيسوفريو هنا ديك المعاناة اللي عانيتها انت شحال هذا. دابا دوز 30 عام اخرى ودير معايا فيديو وغتلقى بنادم تيسوفري. لا خرجتي هذا هو. من بلادك خاصك تعول على كل شيء. ضروري. عرفتي اش كان الوالد الله يرحمه شي يقول الله لي؟ تقول لي ما تهز اللحيه، اللحية ما تهز اللحية غير القبر. يعني واحد خصو ديباني، اي واحد يتكرفس في الأول، ويصبر. اي واحد الصبر، والصبر ديال ايوب. vrai. الصبر، خصك تكون راجل ولا تكرفستي خاصك تصوفي راسك، يكون عندك واحد الهدف. ماشي تنعس اليوم في الزنقة وهذا الشهر الزنقة وديما ودوز عام ونعس في الزنقه. خصك الا نعستي في الزنقة خصك تلقى فين تنعس، تلقى في الخدمه. ما تولفش. اصلا حنا علاش جينا لهنايا؟ على الخدمه، باش نحسنوا الوضعية ديالنا، هذا هو الهدف ديالنا. كتدبر على العيش الكريم. باش تحسن الوضعية ديالك. vrai. تحسن الوضعية ديالك. اما في المغرب حتى واحد ما تيموت لا بجوع، كلشي. انا فاش جيت للغربه شي مشاكل شي تلاقيت، صادفوني مشاكل ما كانش عندي كاع في البال. ما ناويش تطيح فيهم. وهو الماكلة والنعاس اصاحبي. في المغرب انا ما عمري هزيت الهم الماكله، ابسط حاجة تتوحل الدراري اللي بيا هنا راه كانوا الماكلة عايشين بخير، راه تجاو مساكن هنا راه انا صاحبي نقول لك شنو، انا راه والو، نهار حرقت ولا عندي مشكل في النعاس والماكله. اللي في المغرب ما عمري هزيت لي الهم انا كاع. والحمد الله لله. يسهل على الجميع. اي واحد في الغربة بادي ما تقطعش لياس، وكتشوفوا النتيجة حداكم. زعما راه ما جايبين لكم شي واحد عالم من ميريكان ولا ما نعرف ولا شي مليونير ولا السيد راه ما لاقيش حتى فين يدير. والحمد لله شوية بشوية الانسان غادي يقاد وراقيه، يلقى خدمته légale. الوراق الدراري، الوراق هما كلشي. والخوت الوراق. من ديروا الله يرحم الوالدين، من الواحد يصوفي راسو وصافي يشوف اموره مقاده، ما تنساوش الناس اللي تحت منكم. ديما الا تلاقى مع شي واحد، شي دري، شي واحد حراق ولا شي حاجه، يتعاون معاه. ما لقيتيش لابس مزيان، شري ليه الحوايج. لقيتي تالف بالشوع، وريه. وكلو، auto-stop هزو معاك. لقيتي شي خدمة dépanner بخدمه، تيقول لك مول التاج وانت ويحتاج. يحتاج. الله يسهل على الجميع، وتحية للناس ديال لوركا. تحياتي la région ديال مورسيا كامله.